جوج المدربين اللي دازوا عندنا، اوسكار وإيشاي، احسن مدربين اللي دازوا في كره القدم. انا تنقول لهم من التحية لفريق الرجاء البيضاوي، تنقول لكم bravo، bravo عليكم. هادو هما جوج المدربين اللي دازوا، إيشاي واوسكار، هادو ناس داز. اما دابا ولاو اللي لقاو تيجيبوها صاحبي، اللي لقاو هذا فرقه في الهوات، هذا في deuxième division، troisième division، تجيبوا لينا صاحبي تحطوا لنا في فريق الرجاء البيضاوي. فريق الرجاء البيضاوي راه السمعة ديالو راه كبيرة ونتائج جباره، تيدوز شي حاجة اللي في المستوى الكبير. اليوم تنطلب منكم اخويا، الله يجزيكم بخير، ريحوا على الطاولة وقادوا الامور باش فريق الرجاء البيضاوي يبقى في الرتبة ديالو وتبقى في النتائج الجبارة اللي خاصها تبقى. حنا ما يمكنش لينا تعطيو لواحد بيلانتي صاحبي ورجلي معوجين صاحبي، ضربنا بيلانتي بديك الطريقة. خلينا نمشيو حنا مراد باش تبقاو نتوما بالسياحيه. الرئيس، الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالد، معد بدني، تريني بالدراري، كنتي تتعطيهم. دابا مني كانوا تياخذوا نص ساعه، دابا ملي جا المعد بدني ولا تيعطيهم ساعة ونص، ولاو تيبان لك فاشلين اصاحبي، ال niveau بعيد عليهم بزاف. هنا تنطلب منكم حاولوا تقادوا الامور وبعدوا من السهير وبعدوا من القهاوي وبعدوا من الشيشة وترينيو معنا. وكره القدم ديال فريق الرجاء البيضاوي راه في المستوى الكبير وجبار وراه كاين في المستوى الكبير، وبغينا داك الشيء اللي كنا تنشوفوا في الرجاء البيضاوي بغينا نعاودوا نشوفوه، بغينا تعاود يحيى. وشكرا اخويا. واش مازال نشوفوا الرجاء في عصبه الابطال من خلال هذا؟ نتمناو الخير. خاصهم بعدا اول حاجة الاخ خاصهم يراقبوا هذه الامور ديالهم، هذا خاصهم يقادوا الاوراق ديالهم اصاحبي. راه تيبانوا لي انا راه بحال هوات اللي لاعب البارح. فهمتي؟ راه ماشي فريق الرجاء البيضاوي. انا شفت المستوى ضعيف، zéro. انا نعطي لهم بهذا المصطلح zéro ميكا، واخا ما خاصنيش نقولها لكم، انا نعاود نقولها لكم zéro ميكا، خذوها حيت خاصني نعطيكم هذه النقطة هذه. وحشومه صاحبي، ترجلوا معنا ولعبوا معنا كره القدم وشرفوا صاحبي بفريق الخضراء. دابا كاين اللي تيخلي العيش القوت للوليدات ديالو وتيتبعهم داخل المغرب وخارج المغرب، ومني تيجي وتيجي صاحبي متريسي ومعصب وهادي ومريض، وهو يصور واحد 200 درهم و 300 درهم في النهار، تيولي خاسر هو واحد 700 درهم و 800 درهم، وما تتفرحوناش اصاحبي. وحشومه عليكم اصاحبي، انا راه كاعي على فريق الرجاء البيضاوي. وشكرا. شكرا، تبارك الله. تحياتي.